كتير مننا نفسه يقفل المادة اللي هو بيبقى محتاس فيها، زي مثلا في كتير مننا مش بيحب الجغرافيا، ولكن ببساطة تقدر تلخص هي المادة دي بتتلم ازاي، وازاي تقدر تقفلها، وازاي تمسك المفاتيح بتاعتها اللي تخليك ضامنها في الامتحان وضامن الدرجة بتاعتها للنهاية. طيب مبدئيا كده انا حد مر بالتجربة دي وعرف ازاي مذاكرة الجغرافيا دي بتحصل. يعني هديكوا الخلاصة من تجربة حصلت حقيقية. وانا قفلت الجغرافيا في ثانوية عامة وجبت 60 من 60، يعني مش ببيع لكم الهوا. اسمعوا بقى مني الخلاصة. الجغرافيا مش مادة للحفظ بس ولا مادة للفهم بس، ولكن في جزء منها حفظ وجزء منها فهم. يعني مثلا شكل الخرايط اللي بتكون في الجغرافيا او الرسومات، زي مثلا رسمة الرياح وانواع الرياح الدائمة اللي قدامنا. الرسمة دي كتير مننا قوي بيتلخبط فيها، في منها جزء كبير قوي للحفظ. يعني مثلا انت محتاج اول حاجه انك ترسم الدايره وتحط عليها المعلومات كلها، وعشان تحط المعلومات انت لازم تكون حافظ اماكنها. يعني هنا الموضوع ملوش علاقه بالفهم تماما، بالعكس ليه علاقه بالحفظ. لازم الدايره دي تثبت في دماغك بالظبط زي ما انت عارف ايه اللي على تليفونك وايه كل حاجه موجوده في تليفونك. يعني نخلينا صراحه كده وناخد الموضوع على ان في جزء كبير منه جدا للحفظ، ولازم تحفظ، لان عن طريق الحفظ هتكمل باقي الجزء اللي هو الفهم اللي يخليك تقفل الماده وتكون ضامنها في جيبك. طب ايه هو الجزء بقى اللي له علاقه بالفهم؟ احنا عرفنا دلوقتي ان الخرايط لازم تتحفظ، وهقول لكم على حاجه برضو تركه كده تخليكم ما تنسوش الخرايط خالص. لكن خلينا الاول في حوار، طب ايه هو الفهم؟ ايه اللي في الجغرافيا ممكن نفهمه؟ هديكم مثال. عندنا مثلا انواع الامطار، 3 امطار هنا. خلينا في الامطار التصاعديه. هل انا ممكن دلوقتي اسمع لكم التعريف؟ انا ممكن اسمع لكم التعريف، هتقول طب انت حافظاه ولا فاهماه ولا حكايتك ايه بالظبط؟ هقول لكم هنا الامطار التصاعديه التعريف الطبيعي كلنا بنكون حافظينه، ولكن هنا التعريف مفاجاه بقى هو للفهم. طب فهم ازاي؟ يعني انا مثلا هفهمه لك دلوقتي، بس في منكم كتير قوي حافظه ولكن مش فاهم. تعالوا كده مع بعض. الامطار التصاعديه هنا بيقول لك هي موجوده فين؟ موجوده في المناطق الاستوائيه. حلو قوي. يعني هي موجوده فين؟ في المناطق الاستوائيه. بتبدا بكلمه ايه؟ بتبدا بكلمه صعود، عشان تقدر تمسك المفتاح بتاعها اللي تقدر تتحكم فيه وتفرق بين باقي الامطار. بتبدا بكلمه صعود. حلو قوي. بتحصل ازاي؟ بتحصل ان الهواء الساخن المحمل ببخار الماء بيصعد لفوق. طيب حلو، بيصعد لفوق، فبيحصل له ايه؟ احنا دلوقتي عندنا ان الهواء السخن عرفنا ان هو وزنه خفيف، يعني بيطلع لفوق، سهل ان هو يتحرك، فطلع لفوق. لما طلع لفوق ايه اللي حصل؟ واجه الطبقات الجو العليا اللي هي اصلا برد، فعمل على تبريده، برده. طيب هو بعد ما برد ايه اللي هيحصل؟ هيحصل هنا ان بقى وزنه تقيل، بقى مليان بخار ميه، يعني معبي كميه ميه قد كده، يعني محتاج ان الميه دي تنزل على هيئه امطار. فلما هيتجمع ويبرد ويتكثف هيحصل ان هو هيسقط على ايه؟ على شكل مطر غزير. فانت دلوقتي قدرت قوي تفهم الامطار التصاعديه موجوده فين؟ في المناطق الاستوائيه. طب اعرفها ازاي؟ بتبدا بكلمه صعود. صعود ايه يا استاذ؟ صعود الهواء الساخن اللي محمل ببخار الميه، طلع فوق عشان وزنه خفيف. لما طلع فوق قابل طبقات الجو العليا اللي هي برد، فعملت على تبريده. لما برد اتكثف، يعني اتجمع بكل اللي فيه، كل الميه اللي فيه، فالميه دي هتنزل على ايه؟ على شكل مطر. يبقى احنا كده التعريف ده مش للحفظ، التعريف للفهم. بعد ما تفهم ممكن تحفظ، فهيسهل عليك بعد ما تفهم الحفظ. يبقى عندنا جزء في الجغرافيا كبير قوي للفهم، والجزء التاني كله الحفظ. نقدر نوازن بين الاتنين وتقفل الماده. اما بالنسبه للجزء الخرايط اللي قلت لكم هديكم التركه بتاعته عشان ما تقدروش تنسوها. ايام الثانويه العامه كنت بطبع الخرايط بتاعتي على ورق كبير جدا واعلقه في الاوضه عندي، علشان وانا رايحه وانا جايه اقدر احفظ المعلومه وما تنساش من دماغي، ما انساش مكانها وانا رايحه وانا جايه كده، هي قدامي، هي موجوده فين بالظبط. فانا بالتالي طول ما هي الرسمه قدامي انا كده خلاص انا حافظه هي موجوده فين، موجوده هنا قدامي ال 24 ساعه شايفاها. فهنساها ازاي بقى؟ خلاص مبروك عليك، مبروك عليك انك تقدر تحفظ الخرايط بطريقه سهله ولذيذه. اما عن ماده الجغرافيا عموما فديك عرفت ان هي في جزء منها حفظ وجزء منها فهم. حاول تساعد نفسك في الموضوع ده، هتلاقي نفسك قفلت الماده. انا قفلت الجغرافيا بالطريقه دي. حاولوا، ومفيش حاجه صعبه.